لقجع اختلطت عليه الجغرافيا والتاريخ والرياضيات. لقد بدا لي وكأنه تلميذ راسب في مادة اسمها الجزائر. أنا لا ألوم لقجع يا عمر في هذا الحوار، ألوم ذلك الصحفي الذي اقترب إلى لقجع ولم يتأكد بأن الرجل كان يتمتع بكامل قواه العقلية وهو يدلي بهذه التصريحات. انتهى الدرس يا لقجع. محمد، تفضل تعليقك. هذا هو المباشر مشاهدينا الكرام. مراد. لا، انا نظن لو كان كنت انا مكانه، انا نظن في بعض الاحيان تشوف يلحقوا ناس كيما هادو لاعلى مستوى. شوف واش عندك كصوره، نظن راهو زاد غير الضغط على فريق الاول تاعو. معناتها اليوم الجزائر ولات تخيف الناس. صحيح. ومن المفروض على بعد ايام وين راح تنطلق الكان، من المفروض ما يزيدش يتكلم، لان انا كون جيت فريق المغربي نخاف، راهو يدير الضغط على اللاعبين تاعو. شوف، راح ما تكلم عن التحضير، ما تكلم عن الفريق تاعو، راح كأن كاس افريقيا فيها الا الجزائر، وهذا يشرف.